هل كنت تعلم؟ مجرد قراءة أو القيام بالبحث في جوجل هل يمكن أن يكون تقرير التصوير بالرنين المغناطيسية مضللاً؟ نعم. إذا كنت تقرأ فقط تقرير التصوير بالرنين المغناطيسية أو جوجل ذلك، أنت ذاهب إلى الإنترنت والتصفح التحقق ما هو مكتوب هناك، فإنه يمكن أن يكون مضللاً. أثناء قراءة تقرير التصوير بالرنين المغناطيسية، فإنك تقرأ ما هو مكتوب وليس ما تحتاج إلى قراءته. لذا، قبل أن أبدأ عرضي التقديمي، أود أن أشارككم شيئاً مثيراً للاهتمام بشكل ملحوظ يذاكر. لقد كانت مراجعة منهجية أجراها بريونجيكيتجي وآخرون، وتم نشرها في المجلة الأمريكية من الأشعة العصبية في نوفمبر 2014، حيث شملت 33 دراسة تتألف من 3110 تقارير تصوير بالرنين المغناطيسية للمشاركين بدون أعراض. يعني أن أي من هؤلاء المشاركين لم يكن يعاني من الألم ولا أي أعراض. وخلصت المراجعة المنهجية إلى أن الإبلاغ عن التصوير بالرنين المغناطيسية يكون بعمر 40 عاماً بدون أعراض. كان 50% من هؤلاء المشاركين يعانون من انتفاخ القرص. وفي سن 50 عاماً، أصيب 60% من المشاركين بانتفاخ القرص الفقري. مثير للاهتمام. يمين. الآن، لنتحدث عن انحطاط القرص. في سن 40، أصيب 68% من المشاركين انحطاط القرص، وهي عملية الشيخوخة القرص. لذا، إذا كنت تقرأ أفلام التصوير بالرنين المغناطيسية التي تشير إلى انحطاط القرص، فلا بأس أن تحصل عليها تنكس القرص. من الطبيعي أن يكون هناك انحطاط في القرص. ولذلك فإن مجرد قراءة تقرير التصوير بالرنين المغناطيسية ليس بالأمر الجيد. المهم هو أن تربطه سريريا، وأن تربطه به الأعراض التي تظهر على المريض سريريا. لماذا؟ لأنه ربما وفقا لهذه الدراسة، فإن 60% من الأشخاص سيعانون من انحطاط القرص في سن 40 سنة على أي حال. في سن 60 عاماً، 88%، هذه النسبة العالية، سيصابون بالانزلاق الغضروفي انحطاط. وإذا تحدثنا عن فقدان ارتفاع القرص، ففي سن 40 عاماً، كان 45% من الأشخاص يعانون من ارتفاع القرص الخسارة، وكانوا جميعاً بدون أعراض. في سن من 60 عاماً، كان 67% منهم يعانون من انحطاط القرص. تذكر أنها مراجعة منهجية. التحليل التلوي ل 33 دراسة، بما في ذلك 3110 مواضيع بدون أعراض. لنتحدث عن تنكس المفاصل الوجهية، فقد وجد أنه في سن 20 عاماً، كان 4% من المشاركين يعانون من تنكس المفاصل. وفي السن من 60 عاماً، كان 50% من المشاركين لديهم نسبة مئوية من المفاصل التنكس، بينما في سن 80 عاماً وهو المتوقع أيضاً، كان 83% منهم مصابين بالمفاصل الوجهية انحطاط. والآن دعونا نتحدث عن الانزلاق الفقاري، فقد خلصت الدراسة إلى أنه في سن 30 سنوات، 5% من المشاركين لديهم انزلاق الفقار. في عمر 80 عاماً، 50% من المشاركين مصابون بالانزلاق الفقاري. هذا يعني إذا كنت قراءة كل هذه النتائج في أفلام التصوير بالرنين المغناطيسية، قد يكون ذلك بمثابة اكتشاف عرضي، وربما يكون موجودا بالفعل منذ فترة طويلة. لذا فقط أعرف أو مجرد رؤية هذه الأشياء لست جيدة حقا. ما هو مهم هنا هو الارتباط سريريا. وليس فقط في هذه الدراسة، ولكن أيضا في ممارستنا السريرية، لقد رأينا هذا. لقد عالجنا أكثر من 100,000 مريض خلال 28 عاماً الماضية. لقد قمنا بتدريب أكثر من 12,000 أخصائي علاج طبيعي في 52 دولة، وعندما نناقش هذه النتائج مع هؤلاء الأطباء، فإن الكثير منهم يتشاركون أيضاً تقريباً نتائج مماثلة. وسوف أشارك مثالاً معك. جاء مريض شاب إلى عيادتنا على نقالة. انظر إلى انتفاخ القرص هنا، إنه انتفاخ قرص ضخم يمين. في الفحص السريري، كان عمره 10 سنوات فقط درجات.
سوف تتفاجأ عندما تعرف أنه بعد 3 دقائق فقط من العلاج اليدوي، ستختفي كاميرا SLR الخاصة به ارتفعت إلى 70 درجة. 3 دقائق فقط من 10 درجات إلى 70 درجة، وهذا يعني لم يكن الألم يأتي بسبب هبوط القرص. لذلك لا بأس أن يكون هذا القرص منتفخا أيضا. نعم، إنه أمر مثير للدهشة، لكنه نوع ماثل من العثور على ما رأيناه في الدراسة قبل. الآن، في التصوير بالرنين المغناطيسية، ترى دائما صورة مرجحة T1 وصورة مرجحة T2. لذلك سؤالي لكم أيها الناس هو، ما إذا كانت هذه الصورة هل T1 أو T2 مرجح؟ نعم. الإجابة الصحيحة هي أنها صورة مرجحة T2. لماذا؟ لأن في الصورة الموزونة T2 أي شيء يحتوي على كمية جيدة من الماء سيظهر باللون الأبيض في اللون، لذا إذا نظرتم إلى فيلم التصوير بالرنين المغناطيسي هذا، فستجدون منطقة القناة الشوكية ظهوره باللون الأبيض لوجود السائل الشوكي فيه، ولهذا السبب هو أبيض. ولذلك فإنه T2 الصورة المرجحة. انظر إلى القرص أيضا هنا، هذا القرص يبحث أيضا أبيض، هذا يعني أنه قرص سليم، ولكن انظر إلى هذا القرص الموجود بالفعل أسود، وهذا يعني أنه مجفف. قريبا سنناقش الأمر بمزيد من التفصيل، واسمحوا لي بالمضي قدما، سأفعل يعلمك كيفية قراءة كل هذه الأشياء وكيفية ربطها سريريا، لأنها فقط قراءة التصوير بالرنين المغناطيسية لست مفيدة، تحتاج إلى تفسير، تحتاج إلى ربط كل هذه الأشياء. لذلك دعونا نرى نظرة على الشريحة التالية لنفس المريض. هذا هو المنظر المحوري أو المقطع العرضي، انظر إلى حجم القرص هنا. إنه انتفاخ القرص الضخم، وهو نفس المريض أيضا يجب أن يكون قادرا على قراءة التصوير بالرنين المغناطيسية من القسم المحوري وكذلك من القسم السهمي. سأعلمك كل منهم الآن. انظر إلى فيلم التصوير بالرنين المغناطيسية لمريض آخر، انظر إلى حجم القرص، إنه يبلغ حجمه حجم كبير. تم التقاط هذا التصوير بالرنين المغناطيسية في أكتوبر 2017، ونحن قام بتدريس العلاج اليدوي كعلاج ذاتي، ومن ثم وصل هذا المريض العلاج الذاتي في المنزل بعد عام ونصف. حصلنا على التصوير بالرنين المغناطيسية تم مرة أخرى. انظر إلى حجم انتفاخ القرص، فهو أقل بكثير الآن. وهذا يعني أن الناس في وقت سابق اعتقدوا أنه بمجرد خروج القرص فإنه يحدث لا تعود، في الواقع أنها تعود، أو بشكل صحيح أنا يجب أن أقول ذلك، فإنه يتقلص مع مرور الوقت. والآن انظر إلى المنظر المحوري لنفس المريض. حجم القرص في المقطع العرضي قبل وبعد 1.5 سنة. انظر إلى انتفاخ القرص الآن، لقد ذهب، لقد أصبح جافا، لقد أصبح جافا، لقد تقلص بالفعل. لذا يرجى أن تفهم أن هذه التغييرات هي مجرد جزء طبيعي من عملية الشيخوخة. لذا إذا يقول التصوير بالرنين المغناطيسي شيئا مخيفا، لا تخف، تعلم كيفية القراءة والتفسير. ما سأقوم بتغطيته في هذا الفصل هو الانزلاق الغضروفي، والاعتلال المفصلي للمفصل الوجهي، ضيق القناة الشوكية، انزلاق الفقار، العضلات المتعددة وهو الهزال والألم الميكانيكي وارتباطه السريري بالميكانيكا الحيوية. ما لن أغطيه هو أي حالة مرضية كالعدوى، السرطان، السل، أي كسر أو حالة عصبية. لأن أخصائيي العلاج الطبيعي لا يعالجون هذه الأشياء. في الواقع هذه هي العلامات الحمراء لممارستنا، لذا سأقوم بتغطية ما يمارسه أخصائي العلاج الطبيعي. في حال كنت متوترا قليلا بشأن هذا الأمر، لا تقلق، يمكنك الاسترخاء. سأستخدم تشبيهات مضحكة أو رسوما كاريكاتورية يجعل الأمر بسيطا ومثيرا للاهتمام حتى تتمكن من حفظه بسهولة، ولكن تأكد من مشاهدته حتى النهاية، لأنه في النهاية سأجمع كل النقاط حتى تتمكن من ربط كل شيء سريريا في النهاية. إذا تركت بينهما فلن تفهم شيئا.
حسناً، اسمحوا لي أن أبدأ المحاضرة الآن. كيفية قراءة التصوير بالرنين المغناطيسية، فهم النتائج ذات الصلة واختيارها وتفسير ذلك وربطه سريرياً أيضاً من وجهة نظر العلاج الطبيعي. ما قبله سأذهب أبعد من ذلك. دعني أخبرك بإخلاء المسؤولية أنه مخصص فقط للمعلومات عند الغرض التعليمي، والسوف نقوم بتغطية التوقعات الميكانيكية الحيوية، وتلك الحالات المرضية لا يتم تغطيتها. وقبل إجراء التصوير بالرنين المغناطيسية سأعرض عليك بعض شرائح التشريح السريري ومناقشة التشريح السريري حتى تتمكن من التعرف على تلك الهياكل في التصوير بالرنين المغناطيسية كثيرا أكثر سهولة. لذلك من المهم إيلاء الاهتمام الكامل في البداية وفي المنتصف وفي النهاية. نهاية المحاضرة دعونا نرى كم منكم يجيب بشكل صحيح. أنا لن أضع استبيانا هنا، لكن أنت يجب أن تجيب على نفسك. إذا ما هو؟ قل لي اسم هذا الهيكل؟ نعم. الجسم الفقري. وما هذا؟ العملية الشائكة. وهذا هو الفضاء بين الفقرات، حيث تحصل على القرص الفقري. القرص. وهذا هو رئيس العمال الفقري. ماذا يخرج من هنا؟ العصب. تذكر أنه في الفقرات الصدرية والقطني يأتي العصب تحت الفقرة، بينما في العمود الفقري العنقي يأتي فوق الفقرات. وهذا هو لماذا لديك 8 أعصاب تخرج من العمود الفقري العنقي. ومع ذلك فإنك تحصل على 12 عصبا فقط في العمود الفقري الصدري و5 أعصاب في العمود الفقري القطني. حسنا، ماذا يسمى هذا؟ وهذا ما يسمى عنيق، وهذه هي العملية المستعرضة. هذا هو الوجه العلوي للفقرة السفلية، وهذا هو الوجه السفلي للفقرة العلوية. الآن هذا هو المنظر المائل. نحن لا نقوم بالمنظر المائل فقط لرؤية العملية الشائكة أو العملية العرضية، فمن الأفضل رؤيتها في عرض أب أو العرض الجانبي. يتم إجراء عرض مائل للتحقق من استقرار العمود الفقري. هذا هو المفصل الجانبي. يمكن رؤية المفاصل الوجهية بشكل أكثر وضوحا في المنظر المائل. في الأشعة السيني أيضا نقوم بعمل عرض مائل ونتحدث عن الكلب الأسكت الندي كما تعلمون، ونتحدث عن رقبتها. هل يمكنك تخيل كلب هنا؟ دعوني أرسمه لكم. هذا هو الكلب الاسكتلندي. حسنا، وهذه هي الصورة التي تظهركم. يجب أن تكون قادرا على الرؤية بطريقة مائلة في حال كنت لديهم أي شك حول استقرار العمود الفقري. هذا هو الجزء المفصلي. إذا تعرض للكسر ومن ثم يمكن أن تنزلق هذه الفقرة إلى الأمام وتسمونه انزلاق الفقارة، أو هذا يمكن للفقرة أن تتحرك للخلف، وتسمى هذه الحالة الانزلاق الرجعي، لأن المفصل الوجهي هو تعمل كالخطاف ولا تسمح لهذه الفقرة بالتحرك للأمام والخلف. لذلك إنه المفصل الجانبي الذي يوفر أقصى قدر من الاستقرار إلى العمود الفقري. دعونا نتقدم قليلا إلى الأمام حتى تتمكن من فهم التصوير بالرنين المغناطيسية بطريقة سهلة، ويمكنك ذلك تفسير ذلك بشكل أفضل. لذلك هناك عدد قليل من الهياكل التي تحتاج إلى تحديدها، وبعد ذلك سوف نقوم بذلك قراءة التصوير بالرنين المغناطيسية. إذن هذا هو الجسم الفقري هنا. ماذا تسمي هذا؟ إنها الصفيحة. حسنا، هذه هي العملية المستعرضة، وهذه هي السويق. هذه هي الثقب الشوكية التي تصنع القناة الشوكية، وتلك هي العملية الشائكة، وتلك هي الثقب بين الفقرات، وهذا هو الذي الوجه هو. هل هو وجه مفصلي علوي أم وجه مفصلي سفلي؟ نعم. أنت على حق، هذا هو الأعلى. فانظر إلى التوجه من هذا المفصل الجانبي، فإنهم يواجهون بعضهم البعض. نعم، وكثيرا ما أقول إن الجانب المفصلي العلوي يشبه الصديق والصديقة، مثل ينظرون دائما نحو بعضهم البعض.
ولكن الجانب المفصلي السفلي، فإنهم يبحثون بعيدا عن بعضكم البعض، وأنا أعلم أنك تفكر إنهما مثل الزوج والزوجة دائما ينظرون بعيدا عن بعضهم البعض. هذه هي الهياكل التي سنتعرف عليها في التصوير بالرنين المغناطيسي وترتبط سريريا قريبا في هذه المحاضرة. لذا سنقوم تحديد بعض الهياكل الإضافية هنا. ما هي؟ هذا هو القرص الفقري. أي رباط هو؟ إنه الرباط الطولي الأمامي، وهذا هو الرباط الخلفي الرباط الطولي. انظر الآن إلى الرباط الطولي الأمامي، إنه واسع جدا جدا قوي وسميك، وهذا هو السبب وراء عدم ظهور هذا القرص من الأمام بهذه السهولة. ومع ذلك فإن الرباط الطولي الخلفي رقيق جدا، صغيرة، وليس هناك على الجانب الجانبي للجسم الفقري والقرص الفقري، ولهذا السبب يزداد انتفاخ القرص في الجانب الخلفي الوحشي غالبا. حسنا، هذه هي الكبسولة، وهذا هو الرباط الشوكي، وهو أحد أهم الأربطة. الرباط الذي نحتاج إلى رؤيته في التصوير بالرنين المغناطيسي هو هذا الرباط الفلافي الموجود في الجزء الخلفي سطح القناة الشوكية، أي الجدار الأمامي للصفيحة. حسنا، هذا هو الرباط الزهري، ويلعب دورا مهما جدا في آلام الظهر. نحن بحاجة لرؤية هذا الرباط في التصوير بالرنين المغناطيسية. الآن هذا قطع أو منظر مجاور للسهمي، وعليك أن تخبرني ما هو هذا الهيكل المسمى. هل قلت للتو عملية شائكة؟ لا، إنه لست العملية الشائكة، بل هي الوجه السفلي للفقرة العلوية، وهي الإجابة الصحيحة. الآن من المهم أن نفهم أنه كذلك لست وجهة نظر سهمية، بل هي وجهة نظر مجاورة للسهمي. أنت تعرف الفرق بين العرض السهمي والمجاور للسهمي. سأوضح لك كيف يتم التقاط شرائح متعددة على أعماق مختلفة وفي مستويات مختلفة أثناء التقاطها إجراء التصوير بالرنين المغناطيسية. تخيلوا أن هذا هو حال العمود الفقري، ونحن نرى العمود الفقري في مكان ما هنا. حسنا، في التصوير بالرنين المغناطيسية سترى خطوطا متعددة مثل تلك التي ستكون بيضاء اللون. كما تعلمون في التصوير بالرنين المغناطيسية قاموا بتقطيع الشريحة، قطعوا الشريحة بهذا الشكل، شريحة بسمك 1 ملم، كأنك تقطع البصل، وقاموا بتقطيع شرائح صورة الجسم البشري باستخدام التصوير بالرنين المغناطيسية، قطعها بشكل عرضي، تاجي أو سهمي. هذا مقطع عرضي أو قطع محوري. حسنا، حتى تحصل على قطع أو شرائح متعددة مثل ذلك باستخدام التصوير المغناطيسي. لذا من الأمام إلى الخلف، هذه هي الطريقة التي ستبدو بها صورة التصوير بالرنين المغناطيسية. يمكنكم رؤية الرسوم المتحركة هنا، بحيث تحصلون على هياكل مختلفة على أعماق مختلفة مرئي. كلما تعمقت أكثر وأكثر، ترى هياكل مختلفة على أعماق مختلفة هنا. هذا هو القسم الإكليلي. انظر الآن إلى القسم السهمي. حسنا، هذه هي طريقة القطع، هذا هو المكان الذي رأينا فيه ذلك الشريحة، ولهذا السبب لم نسميها عملية شائكة، بل نسميها الوجه السفلي من الفقرة العلوية.
في فيديو رسوم متحركة، دعونا نرى كيف يبدو القسم السهمي. لذلك بينما نتعمق، نرى هياكل مختلفة تصاعد وتذهب، ثم نذهب للمنظر المحوري أو المقطع العرضي للتصوير بالرنين المغناطيسية للعمود الفقري، وهذا هو كيف يتم قطعها. وإذا لاحظت أنني وضعت طبقات متعددة هنا، ولكن طبقة واحدة أو اثنتين فقط طبقة في هذا المكان. لذلك عندما يقومون بفحص التصوير بالرنين المغناطيسية، يكتشفون ما هي المنطقة التي بها مشكلة، لذا فهم يلتقطون صورة أكبر للمنطقة التي بها مشكلة وعددا أقل من الصور لهذه الأغراض من المسح فقط. والآن أنت قادر على الرؤية من الأعلى إلى الأسفل. لذا تخيل أن هذا هو L1 ونحن نتجه ببطء نحو L5. سترى كيف يمكن رؤية كل فقرة على ارتفاعات مختلفة هناك، بينما تتعمق في الداخل في القطع المحورية. نظراً لأنك تتحرك ببطء، فلن تتمكن من رؤية أي شيء بينهما الجسم الفقري، ولكن في التصوير بالرنين المغناطيسية سترى القرص يصل إلى هناك. إذن، هذه كانت المنظر المجاور للسهمي، ولهذا السبب ترى الوجه السفلي للأعلى فقرة. الآن، نحن بحاجة إلى التعرف على بعض الهياكل الإضافية هنا وأهميتها السريرية، لذلك نحن نفهم التصوير بالرنين المغناطيسي ونربطه بشكل أفضل. هذا هو الجسم الفقري في الأعلى والجسم الفقري في الأسفل، وهذا هو ما بين الفقرات القرص. هذه هي النواة الليبية، وعلى الجانب الخارجي توجد الحلقة الليفية، وهذا هو الرباط الطولي الأمامي قوي جدا، ولهذا السبب لا ينزلق القرص في الاتجاه الأمامي. انظر إلى لوحة نهاية الغضروف. إنها تتصرف مثل الأم، فهي ذات بنية وعائية عالية. القرص لا يحتوي على إمدادات الدم. لديه إمدادات دم فقط حتى السنوات الأربع الأولى من الحياة، وعندما تبلغ 18 عاما، فقط الثلث الخارجي هو الذي يحتفظ بإمدادات الدم هنا، ويحصل القرص على التغذية من خلاله مومياء. أنا لا أتحدث عن المومياء المصرية هنا، أنا أتحدث عن أمي. وظيفة الأم هي حماية الطفل، وكذلك إذا كانت هذه الصفيحة الغضروفية ضعيفة النواة قد يدخل اللب إلى الجسم الفقري، وقد ترى عقدا صغيرة نوعا ما. في التصوير بالرنين المغناطيسية أو في الأشعة السيني، نسميها عقد شمال. لكن إذا كانت الصفيحة الطرف الغضروفية قوية، فهي صحية ولن تسمح لها بالدخول في الجسم الفقري. وأيضا لأن القرص لا يحتوي على إمدادات الدم، لذلك من خلال هذا الغضروف والصفيحة، وبسبب الحركة بين هذين الجسمين الفقريين، يحدث التناضح. تنتقل التغذية إلى القرص، وهذه هي الطريقة التي يحصل بها القرص على التغذية. الآن، تخيل لو أن المريض يعاني من الألم ونقول له ألا يتحرك، ثم هناك لن تكون هناك حركة بين الفقرات، ومن ثم لن يحصل القرص على التغذية. إذا كيف سيعالج القرص نفسه بنفسه؟ وإذا لم تعط التغذية لها؟ لذلك من المهم التحرك الأجسام الفقرية، وهذا ما يفعله المعالج اليدوي من خلال إجراء الإكسسوار سلما. يساعد القرص في الحصول على تغذيته. لذلك من المهم، والآن مع مرور الوقت في التصوير بالرنين المغناطيسي، قد ترى تغييرات معتدلة. التغييرات المتوسطة تعني أن هذه اللوحة الغضروفية في التصوير بالرنين المغناطيسية عندما ترى، ستشاهد تصلب التغييرات، أسطوع مكثفة جدا هناك.
لذا فإن هذه التغييرات المعتدلة تعني أن تلك المسامة مغلقة ولا يمكن للتغذية أن تنتقل. يبدأ القرص بالجفاف بشكل أسرع بكثير. إذن هذه هي أهمية القرص والصفيحة الطرفية الغضروفية. دعونا نتحرك أبعد. إذا هذا هو الوجه المفصلي السفلي الذي ناقشناه سابقا، وهذا هو المفصل العلوي جانب من الفقرات السفلية. في بعض الأحيان يرتبك الناس يسمون هذا بالوجه المفصلي العلوي، وهذا له وجه مفصلي سفلي لأن هذا أعلى وهذا أدنى. لكنك تسمي الوجه حسب ما تسميه الجسم الفقري، ليس حسب العلاقة لبعضهم البعض. عندما تتحدثون عن العلاقة مع بعضكم البعض فأنتم تسميون هذا بأنه أعلى وهذا أدنى، ولكن هذه ليست التسمية. التسميات هي التي تسمي الوجه حسب علاقته بجسمه الفقري. هذا هو الوجه السفلي للفقرة العلوية، وهذا الوجه العلوي للفقرة السفلية فقرة، وهذا ساندويتش الآيس كريم. هل يمكنك رؤية الآيس كريم؟ نعم، هذا هو الغضروف وهذه هي مساحة المفصل. في مفصل الركبة، عندما ترى الأشعة السيني فإنك ترى مساحة المفصل في مفصل الركبة حسنا، فلماذا لا ترى مساحة المفصل في العمود الفقري أيضا؟ مساحة المفصل هي أهم شيء بالنسبة للعلاج الطبيعي وليس القرص. سنناقش أنه يجب أن تكون المساحة المشتركة هي الأكثر أهمية، لذا أنت يجب أن تكون قادرا على رؤية المساحة المشتركة أيضا. هذا هو الجزء بين المفصلي، وإذا كان هناك كسر هنا فهذا يعمل مثل الخطاف. ناقشنا بالفعل. إذا كان هناك كسر هنا، فقد تنزلق هذه الفقرة إلى الأمام أو قد تختفي هذه الصورة للخلف، لذا تذكر أن المفصل الوجيهي هو الذي يعطي أقصى قدر من الاستقرار للعمود الفقري. العمود ليس فقط الرباط أو المحفظة أو العضلات. ما هذا؟ هذا هو العصب، نعم العصب الخارج. لذا تخيل إذا كانت هذه الفقرة L1 فسوف يخرج منها العصب L1، وإذا كانت الفقرة L5 خروج العصب L5، لذلك تسميه خروج جذر العصب. سنتحدث عن الخروج من جذر العصب عبور جذر العصب، وعلى هذا الارتفاع أي واحد سيكون جذر العصب العابر. سيكون عبور جذر العصب هو الذي يقع داخل القناة. إذن الرقم الذي يخرج هو طريق العصب الخارج، والعصب الذي هو لا يزال داخل القناة ويخرج من الثقب التالية هو جذر العصب العابر. إذا هذه هي المحفظة السفلية للمفصل الوجيهي، وهذه هي المحفظة العلوية للمفصل المفصل الوجهي، والنقاط السوداء التي ترونها هي الأوعية الدموية التي تنتقل وستكون قادرا على رؤية هذه الأوعية الدموية السوداء في التصوير بالرنين المغناطيسية أيضا. أنا متأكد من أن هذه الصورة ستوضح بين القسم السهمي والقسم السهمي. لذا كانت هذه رؤية مجاورة للسهمي، ولهذا السبب تمكنت من رؤية الوجه السفلي من الفقرة العلوية وليس من القناة الشوكية. ولكن رئيس العمال الفقري. وانظر إلى هذا، الآن أنت قادر على رؤية القناة الشوكية، إذن هذه سهمية نقية عرض، والآن هذه هي العملية الشائكة. أنت تتعمق ببطء، لذلك عندما تذهب إلى المركز فإنك تصاب بالعمود الفقري القناة، لكن عندما تسير على الجانب تحصل على الوجه، عندما تذهب أبعد نحو الجانب تحصل على العملية الشائكة. إذن هذا منظر سهمي خالص، وهذا هو السبب كنت قادرا على رؤية القناة الشوكية. يجب أن تبحث عن حجم القناة الشوكية هنا.
دعونا نرى ما هي تلك الهياكل. هذه هي القناة الشوكية، وأنتم تعلمون أنها ذات وزن T2. الصورة هذه هي العملية الشائكة، وهذا هو الرباط الطولي الخلفي. أي رباط هو؟ لقد أخبرتك أنه رباط مهم جدا، وهو موجود على السطح السفلي للخلف جدار القناة الشوكية. نعم، هذا هو الرباط فلافوم. هنا تحتاج إلى رؤية تضخم الرباط الفلافوما، وسنناقش هذا بمزيد من التفصيل في الوقت المناسب. انظر إلى انتفاخ القرص، إنه انتفاخ كبير في القرص. تخيل حالة يأتيك هذا المريض عمره 40 عاما، يعاني من انتفاخ القرص الفقري، ويقول إنه يعاني من آلام الظهر منذ الأمس. الآن إذا نظرت إلى القرص فإن لون القرص أسود، وهذا يعني أنها مجففة القرص. هذه صورة مرجحة T2. انظر إلى الأقراص الأخرى، إنها تبدو بيضاء، وهذا يعني أنها أقراص رطبة، ولكن هذه قرصين أسود اللون، وهذا يعني أقراص مجففة. أنت تعلم أن القرص السليم مثل العنب، والقرص المجفف مثل الزبيب. الآن إذا ضغطت هذا العنب فسوف يخرج، ولكن إذا قمت بضغط الزبيب فلن يخرج. لذلك يبدو القرص عند هذا المريض مثل الزبيب، وهذا يعني أن هذا القرص المنتفخ هو قرص قديم، لست واحدة جديدة. لو كان جديدا لكان يبدو أبيض اللون، لكنه يشتكي من الألم منذ الأمس، وهذا يعني على الأرجح أن هذا الألم لا يأتي بسبب انتفاخ القرص، إنه شيء آخر، لأن هذا قرص منتفخ قديم وليس قرصا جديدا. لذا فإن الارتباط السريري مهم جدا، ويجب عليك أخذ التاريخ المرضي للمريض منذ ذلك الحين عندما يعاني من هذا الألم. ابحث عن القرص الآخر أيضا. لذلك هذا أسود اللون. انظر إلى هذا القرص، هو سليم رطب أبيض اللون. هل تستطيع أن ترى هذا الخط الأسود؟ خط اللون الأسود الرفيع هذا، هل تعرف ما هو خط اللون الأسود الرفيع هذا؟ بمرور الوقت أخبرتك عن إمداد القرص بالدم، ومع مرور الوقت يبدأ القرص تتدهور، عندما تتدهور تموت الخلايا، وعندما تموت الخلايا يتم إطلاق الغازات. لسنا متأكدين من ذلك، ولكن من المحتمل أن يتم إطلاق غاز النيتروجين، وبسبب ذلك القرص سليم من جميع الجهات، ولا تستطيع تلك الغازات الخروج من ما بين الفقرات مساحة القرص، لهذا السبب يمكنك رؤية الخط الأسود الملون. وهذا هو الغاز في الداخل. عندما ترى الغاز داخل التصوير بالرنين المغناطيسية أو حتى في الأشعة السيني، فهذا يعني أن القرص قد بدأ ببطء يتدهور. سرعان ما سترى أن هذا القرص يصبح أسود اللون أيضا قريبا. يبدأ الجفاف ببطء. لنذهب الآن إلى أبعد من ذلك. انظر إلى هذا اللون الأبيض. كما قلت، اللون الأبيض يعني الماء. إذن هل تعتقد أنه صديد أو ماء أو شيء خاطئ هنا؟ في الواقع لا. هذا هو المقطع الذي يدخل فيه الشريان الفقري لتوفير إمدادات الدم إلى العمود الفقري جسم. لذلك هو الإفراط في إمدادات الدم. في بعض الأحيان قد ترى رقعة باللون الأبيض هنا. من المهم أن تتحدث إلى طبيب الأشعة في ذلك الوقت، لأنه يمكن أن يكون أي شيء إلا إذا كان مجرد فقرة واحدة، ولا يعطيك المريض أي تاريخ لفقدان الوزن أو فقدان الشهية أو الليل الآلام. كل تلك الأعلام الحمراء ربما مرة أخرى هي ورم وعائي، ولكن إذا رأيت لونا أبيض التصحيح في مكان ما هنا، فمن المحتمل أن يكون هناك خطأ ما بينك وبين المريض. يجب التحقق من التقرير، ويجب التحدث مع أخصائي الأشعة عن أي تكوين صديد والسرطان والسل. على أي حال لن أخوض في مزيد من التفاصيل هنا، لأن هذا الفصل لا يتعلق بإيجاد حالات مرضية الأشياء، ولكن للعثور على تلك الميكانيكية الحيوية. لذلك دعونا نمضي قدما. أيهما ذو وزن T1 وأيهما ذو وزن T2؟ صورة. هذه هي الصورة المرجحة T2، وهذه هي الصورة المرجحة T1.
انظر إلى القناة الشوكية أولاً، وانظر إلى لون القرص، لذا في الصورة الموزونة T2 القرص يبدو باللون الأبيض بينما في الصورة المرجحة T1 يبدو هذا باللون الأسود. انظر إلى لون الجسم الفقري. أنا متأكد من أنك تستطيع أن تقدر أنه أغمق قليلا هنا وهذا واسع هنا أبيض قليلا. حسنا، دعونا نمضي قدم الآن. أعلم أنكم تستطيعون قراءة تلك الأسهم بشكل مريح القسم، لأنه يشبه إكس راي. المشكلة تأتي عندما ترى المقطع العرضي. أول شيء هو تحديد الحق واترك فيه. ببساطة، جانبنا الأيسر سوف يكون على حق في التصوير بالرنين المغناطيسية وسيبقى يميننا في التصوير بالرنين المغناطيسية. بعد ذلك، في فيلم التصوير بالرنين المغناطيسية، ترى نافذة القمر الصناعي التي لا تظهر هنا. في نافذة القمر الصناعي، يقومون بوضع علامة على هذه الأنواع من الخطوط ثم تقوم بإحصاء عددها خطوط. لذلك، تنتقل مباشرة إلى الشريحة اعتمادا على مدى العمق الذي تريد رؤيته حتى تعرف كيف عميق أنت. مع كل شريحة، تتعمق أكثر. إذن، أنت الآن قادر على رؤية الثقب بين الفقرات والقرص، والآن ستنتقل لرؤية السويقات. أنت الآن قادر على رؤية القناة ثم قناة أخرى، قناة أوسع. علاوة على ذلك، قناة أوسع بعد ذلك ستخرج قريبا، لذلك تتعمق أكثر. انظر الآن إلى القسم السهمي. كنت أتحدث عن نافذة القمر الصناعي. هذا هو القمر الصناعي، نافذة هنا، ويمكنك حساب عدد الشرائح. من خلال هذا، تعرف أنك في أي مستوى ويمكنك رؤية انتفاخ القرص هنا. بعد ذلك، يمكنك الذهاب إلى أعلى، حتى تتمكن الآن من رؤية اللون يتغير. هل تعرف لماذا هذا أسود ولماذا هذا اللون الأبيض الصغير؟ لماذا هذا أبيض هنا؟ سأظهر لك، لا تقلق. في بعض الأماكن ترى الثقب بين الفقرات، وفي بعض الأماكن ترى السويد لأنك على ارتفاع مختلف. انظر الآن إلى هذا. هذه هي النواة اللوبيا لأنها تقع تماما في مركزها القرص، وهذا هو الجزء العلوي من القرص، وهذا يعني أنك ترى الغضروف الآن. هذا هو الجسم الفقري هنا.
انظر إلى النولب الصغيرة، فهذا يعني أنها تتعرض للجفاف. يصبح لونه أسود أكثر ويقل لونه الأبيض. سأعرض عليكم كل هذه الشرائح مرة أخرى واحدة تلو الأخرى، ولكن قبل ذلك سنناقشها الجزء التشريحي السريري. بعد مناقشة الجزء المتعلق بالتشريح السريري، ستكون أنت نفسك قادرا على الفهم والفهم التعرف على تلك الهياكل في التصوير بالرنين المغناطيسية. دعونا نراهن. من S1 إلى L1، من الواضح أن هذا هو الجزء العلوي من S1، ثم ترى الغضروف، والآن هذا هو L5 القادمة. بطء، أنت تصاعد، لذلك سترى الهياكل المختلفة. انظر إلى مساحة المفصل الآن، وانظر إلى الثقب بين الفقرات، وببطء شديد سترى الفرق الهياكل. سنناقش كل هذا، لا تقلق. وبعد المناقشة ستتمكن من رؤية العضلات أيضا. سأعلمك كيفية التعرف على تلك الأشياء وتفسيرها السريري. سوف نفس الشرائح. تعال مرة أخرى. حسنا، فقط القليل من التشريح السريري قد انتهينا. إذا هذا هو الجسم الفقري، هذا مرة أخرى هو الجسم الفقري. ما ترونه هنا النولبي. تتكون النولبية من جزيء البروتيوغليكان، وهي تمتص الماء عندما يكون كذلك ليس تحت الضغط. لذلك عندما لا يكون تحت الضغط فإنه يمتص الماء وينتهي عموديا للأعلى. وتخيل هناك الملايين والمليارات من الجزيئات وكلها تقف عموديا. لذلك من الواضح يزداد ارتفاع القرص، ثم يوجد الكثير من الأقراص في الجسم بينهما فقرة، أي أنك أطول بمقدار 1.5 سنتيمتر في الصباح. يعني عندما تستيقظ في الصباح يكون طولك 1.5 سنتيمتر مقارنة بالطول الذي تم قياسه بعد ساعتين. وفي غضون ساعتين تفقد هذا الطول ويكون أكثر في المساء بسبب الانزلاق الغضروفي يفقد 100. كلتا الفقرتين قريبتان جدا من بعضهما البعض، لذلك من الواضح أن المفاصل الوجهية تقترب أيضا. لذا عليك أن تسأل مريضك متى يشعر بمزيد من الألم، في الصباح أم في المساء. إذا قال المريض أنه يشعر بألم أكثر في المساء، فلا يمكن أن يكون ذلك بسبب انتفاخ القرص. على الرغم من ذلك، ترى انتفاخ القرص في التصوير بالرنين المغناطيسي، لكنه لا يزال ليس انتفاخ القرص، لأنه داخل القرص يكون الضغط في حده الأدنى. في المساء تكون المفاصل الوجهية أقرب، وهذا يعني أنه كذلك المفصل الوجهي هو الذي يسبب الألم للمريض وليس القرص. لذلك يجب على المريض أن يقول المزيد من الألم في الصباح مقارنة بالمساء. نحن نسميها الاختلافات النهارية. لذلك عليك أن تسأل المريض متى يزداد الألم، في الصباح أم بعد الظهر أم في المساء أو الليل. إذا قال المريض أنه يشعر بألم أكثر في الليل، فعليك أن تفكر في الأعلام الحمراء، قد تكون هناك بعض الأمراض. ولكن إذا قال المريض المزيد من الألم في الصباح، فعليك أن تسأل سؤالا آخر منه المريض: كم من الوقت يبقى الألم؟ وإذا قال المريض بقي الألم 5 دقائق ثم تعافى مرة أخرى، فلا القرص. أخبرتك. القرص يحمل الماء لمدة تصل إلى ساعتين. ولكن إذا قال المريض أن الألم يزول خلال 5 دقائق، فلا يمكن أن يكون قرصا، يعني أن هناك بعض يحدث التهاب في جسم المريض، ويتحرك المريض وتنبض العضلات ويسترخي، ويتم التخلص من هذا المهيج الموضعي ويتحسن المريض. لذلك لا تفكر في القرص حتى لو رأيت القرص في التصوير بالرنين المغناطيسي. هذا هو الارتباط السريري الذي يجب عليك القيام به، ويجب عليك أن تسأل المريض. هذه هي الحلقة الليفية. انظر إلى الحلقة الليفية، إنها سميكة جدا في الأمامية ورقيقة جدا من الخلف. انظر إلى الرباط الطولي الخلفي هناك، وهو الصفيحة الطرفية للغضروف. لقد ناقشنا بالفعل أهمية الصفيحة الطرفية للغضروف. انظر إلى الرباط الطولي الأمامي هناك، وانظر إلى الرباط الطولي الخلفي. الرباط
وقد سبق أن أخبرتكم أن القرص السليم مثل حبة العنب، والقرص المجفف أو الشيخوخة أو القرص المنحل مثل الزبيب. لذا تذكر ذلك. يمكنك الحصول على الحد الأقصى من الضغط بين الأقراص ليس أثناء الوقوف، ولكن عندما تجلس الانحناء إلى الأمام يكون الضغط بين الأقراص في حده الأدنى عندما تكون مستلقيا ويمتص الماء، مقارنة عندما تستيقظ في الصباح ثم تذهب إلى الحمام ثم تذهب خذ حماما أو ارفع بعض الوزن ثم تخاطر بقرصك. لذلك من الجيد عدم الذهاب إلى صالة الألعاب الرياضية في الصباح. إذا كنت ستذهب إلى صالة الألعاب الرياضية في الصباح تقوم بتدريبات ثقيلة، فأنت كذلك يخوضون مخاطرة كبيرة جدا. من الجيد إجراء التصوير بالرنين المغناطيسية في الصباح، لأنه في المساء يكون القرص جافا بالفعل. إنه جاف بالفعل، لذا قد لا تحصل على الصورة الصحيحة للتصوير بالرنين المغناطيسية. لذا فهذه فكرتي، لا يوجد الأبحاث تدعم ذلك، ولكن من المنطقي أنه منطقي. أنا أتحدث عن الفيزياء، أتحدث عن المنطق هنا. عندما يصل الضغط داخل القرص إلى الحد الأقصى، يجب إجراء التصوير بالرنين المغناطيسية في ذلك الوقت حتى تحصل على النتيجة صورة حقيقية، صورة حقيقية. لذلك نحن نعلم أن بالمقارنة مع الوقوف فإن الضغط بين الأقراص يكون أعلى بكثير في الجلوس والأمام والانحناء، ومزيد من الارتفاع في الوقوف والانحناء إلى الأمام. الآن سأعلمك كيفية قراءة المقطع العرضي، المنظر المحوري. والآن أنا متأكد من أنك ستكون قادرا على التعرف. الآن هذه هي الصورة التي التقطناها من منطقة القرص الفقري بين الفقرتين جثث. وهذا يعني أنك قادر على رؤية القرص. ما هذا؟ هذه هي النواة الليبية وهذه هي الحلقة الليفية. ما لا تراه هنا هو الرباط الطولي الأمامي والرباط الطولي الخلفي. وهذا هيكل آخر سأطرحه عليك لاحقا. الآن هل يمكنك أن تتخيل بعض البنية مثل الشفاه الجميلة؟ فهل يمكنك أن تخبرني ما هي هذه الشفاه؟ لا تقلق، سأقوم أيضا بعمل بعض الرسوم المتحركة. لقد قمت بعمل بعض الرسوم المتحركة لك. لأولئك الذين لا يستطيعون رؤية الشفاه أو تخيلها، شاهدوها. نعم، الشفاه الجميلة قادمة أعلى. وبعد ذلك، الآن أنا متأكد من أنه من السهل عليك أن تتخيل هذه الشفاه. الآن ما هي تلك الشفاه؟ عليك أن تقول لي، ما هو هذا الهيكل؟ هل هو وجه أم صفيحة أم عنيق أم عملية عرضية؟ ما رأيك، ما هو الهيكل؟ وهي المفاصل الوجهية. لذلك أخبرتك، كونك طبيبا طبيعيا، الشيء الأكثر أهمية هو المساحة المشتركة. لذلك هنا أيضا في التصوير بالرنين المغناطيسية يجب أن تكون قادرا على رؤية مساحة المفصل. انظر إلى الجانب الأيسر، لا توجد مساحة مشتركة مرئية. انظر إلى الجانب الأيمن وسترى مساحة مشتركة. كما هو الحال في مفصل الركبة، ينهار خط المفصل الإنسي أولا. في العمود الفقري القطني إنه خط المفصل الأمامي الذي ينهار أولا. لذا يمكنك رؤية الفرق بين المساحة المشتركة هنا والمساحة المشتركة هناك. هناك ترى مساحة مشتركة أقل مقارنة بمساحة المفصل التي تراها خلفك. إنه بسبب قوي القص الأمامية، لأنه في العمود الفقري القطني تريد الفقرات للمضي قدما بسبب القعس، وهذا هو السبب على الأرجح في ظهور خط المفصل الأمامي ينهار أولا مقارنة بخط المفصل الخلفي. وهذا الشيء ذو اللون الأسود هو غضروفة. سؤال آخر لدي منكم أيها الناس، إذا كانت الأغضاريف تحتك بعضها البعض سوف يعطي الألم للمريض؟ إذا كنت تقول نعم، فإن الإجابة الصحيحة هي لا. لا يحتوي الغضروف السليم على إمداد عصبي كما هو الحال عندما تفرك أسنانك، فلا تفعل ذلك الحصول على الألم. الأسنان السليمة لست حساسة، مع مرور الوقت الغضروف تتدهور وتظهر الشقوق بينهما.
وبعد ذلك تنمو النهايات العصبية في الأشقوق، ومن ثم تصبح الغضاريف حساسة للألم. تلين الغضروف، اعتلال مفاصل الوجه ثم فرك الغضروف سوف يسبب الألم للمريض، لذلك من المهم أن يرى الطبيب الحالة دائما للغضروف، لذلك يجب أن ترى حالة الغضروف وحالة مساحة المفصل، إذا كان هناك بعض تكوينات العظام التي من شأنها أن تهيج المحفظة الأمامية للوجه. هذه هي المحفظة الخلفية للوجه. هنا المحفظة الأمامية، إذا وجدت نبتة عظمية سوف تهيج المحفظة الأمامية للوجه. إذا ذكر التقرير أنه تمت رؤية تكوين النابتات العظمية فلا بأس، لأن المحفظة الأمامية لا تحتوي على عصب إمداد. لذا حتى لو رأيت تكوينا للنبتات العظمية فهنا أيضا من الجيد تماما أن يكون لديك ذلك، لأنه لا تحتوي المحفظة الأمامية على أي إمداد عصبي قد يؤدي ذلك إلى تهيج هذا الرباط فليفم. أيضا هو أمر جيد مرة أخرى لأن الرباط فليفم أيضا لا يحتوي على عصب العرض، لذلك من المهم من الناحية الفيزيائية رؤية المفصل ومساحة المفصل والغضاريف والنابت العظمية. دعونا ننتقل بعد ذلك. لننظروا إلى مساحة المفصل الآن، تمت رؤيتها جيدا في هذه الشريحة. انظروا إلى الغضروف، هذا هو الوجه العلوي وهو الرباط فلافيوم، ويتم تقليل مساحة المفصل في الأمامية بينما يتم صيانتها جيدا في الخلف. انظر إلى المحفظة الخلفية، وهذه إحدى العضلات. وسأطرح عليك هذا السؤال، سؤال منك بعد قليل: ما هي العضلة؟ انظر الآن إلى المفصل. أنا متأكد الآن أن الأمر واضح، أن هذه هي الطريقة التي يحصل بها المفصل على التغذية. كما تعلمون هذا هو الغضروف السليم. هل يمكنك رؤية تلك الشقوق؟ النهايات العصبية تنمو في هذه الشقوق ثم يصبح هذا حساسا للألم، وهذه هي الطريقة التي تتحرك بها الطي الزليلي للداخل والخارج. هذه هي الطريقة التي تتحرك بها المحفظة الأمامية والطي الزليلي للداخل والخارج. هذه هي الطريقة التي يحصل بها المفصل الوجيهي على التغذية. غضروفك لا يحصل على إمدادات الدم، لذلك حتى لو قمت بالعلاج الكهربائي أو العلاج بالإنفاذ الحراري قصير الموجة وحاولت زيادة الدورة الدموية، لا يزال الغضروف لا يحصل على التغذية لأنه لا يحتوي على أي منها إمدادات الدم. لذا مرة أخرى من المهم تحريك الفقرات، ومن المهم إعطاء العلاج اليدوي، لذلك أن يتحرك الوجه تتحرك الفقرات ويحصل الغضروف على التغذية. الآن هذه هي الصورة المرجحة T2، تحتاج إلى رسم خط للتحقق من المحاذاة. هذا منظر سهمي خالص. ارسم خطا للتحقق من محاذاة كل فقرة. انظر الخط السلس قادم. انظر إلى الخط السلس. هل يمكنك رؤية الخط السلس؟ نعم. الآن سأريكم فيلما آخر. هل يمكنك رؤية هذا؟ والآن إذا رسمت خطا ناعما هنا فلن يكون الأمر سلسا. انظر إلى المنحنى غير المستوى. نوع الخطوة من التشكيل يمكنك تسميته بالانزلاق الفقاري. لاحظ أيضا أنه ليس فقط خلف الجسم الفقري، يمكنك أيضا رسم خط خلف العمود الفقري عملية. لذلك من الناحية السريرية عندما تقوم بفحص مريضك قد تصاب بتشوه تدريجي. لذا تحقق دائما من وجود تشوه في الخطوات، لكنك تتذكر الدراسة التي عرضتها عليك على العديد من الأشخاص لديك انزلاق الفقار. لذلك إذا لم يكن هناك تاريخ من الصدمة فلا يوجد تاريخ من السقوط، وإذا كان الانزلاق الفقاري من الدرجة الأولى فقط فقد تتجاهله إلى حد ما، فلا تستسلم أهمية كبيرة، لذلك قد يكون مجرد اكتشاف عرضي مرة أخرى. أنت تعرف أن نسبة الأشخاص المصابين بالانزلاق الفقاري لا تظهر عليهم أي أعراض، لذلك تحتاج إلى ليأخذ التاريخ مرة أخرى.
دعونا نتحرك أبعد من ذلك، حيث أن هذه هي خطوة التشوه. ماذا ترى هنا؟ هي الأهرامات من مصر. وأولئك الذين لا يستطيعون تخيل ذلك، يمكنهم رؤيته الآن. سعيد برؤية الهرم الآن، لذا سؤالي منكم أيها الناس هو: كيف يبدو هذا الهرم الهيكل؟ هو؟ قل لي ما هو عليه؟ في حال كنت تعتقد أنه هو ناصب العمود الفقري، لا عزيزي، ليس كذلك. إنه مالتيفجوز. إذا كنت تريد رؤية العضلة الناصبة، سأريك في التصوير بالرنين المغناطيسي. وأحيانا عندما يرون العضلة الناصبة الشوكية، يعتقدون أن هذه هي عضلات المؤخرة للمريض. وسأوضح لك السبب. إذا كونك طبيبا طبيعيا، يجب أن ترى التعددية والحالة من المتعدد. هل يمكنك رؤية تلك البقع البيضاء هنا؟ ومع ذلك في مالتيفجوز لا ترى تلك البقع البيضاء في هذا الجانب، ولكن على الجانب الآخر ترى تلك البقع البيضاء. البقع البيضاء تعني أن العضلات تتعرض لضمور، وهي تشير إلى هزال العضلات، وترتبط العضلة المتعددة الفيدوس بالمحفظة الخلفية للمفصل الوجهي. لذلك فهو لا يساعد فقط كمثبة أساسي، لكنه يساعد أيضا في توفير التغذية للجسم وجه. سأريكم كيف يعمل. انظر إلى العضلة المتعددة الفيدوس، إنها عضلة صغيرة تعمل على تثبيت الجسمين الفقريين هنا. وانظر إلى مالتيفجوز مرة أخرى، نفس الشريحة القادمة، وهذه هي الشريحة الخلفية الكبسولة، وهذه هي الطريقة التي يتم بها ربط مالتيفجوز. لذلك عندما تنحني للأمام، تدخل الطية إلى الداخل، وتتحرك الطية الزليولية إلى الداخل. وعندما تأتي مرة أخرى، يجب أن ينكمش مالتيفجوز، ويجب أن يسحب الكبسولة للخلف، ومن ثم الزليلي يمكن طيها. ولكن إذا حققت التمدد بسبب عضلة العمود الفقري الناصبة، وليس بسبب تعدد الخيوط العضلات لأنها ضاعت، لن تسحب الكبسولة مرة أخرى. ولن تفعل ذلك. اسحب هذه الطية الزلالية إلى الخلف، وبالتالي سوف يصطدم بين مفصلين جانبيين، وسيشعر المريض بألم شديد للغاية. لأن المحفظة الخلفية تحتوي على كمية جيدة من الإمداد العصبي. وأكرر أن الكبسولة الأمامية لا تحتوي على إمداد عصبي، بينما الكبسولة الخلفية يحتوي على كمية جيدة من الإمداد العصبي. يمكن أن يصطدم إذا لم ينقبض العقد المتعدد الوقت الذي من المفترض أن يتم التعاقد فيه. لذلك كونك طبيبا طبيعيا، يجب عليك البحث عن حالة العضلة المتعددة. إذا كانت ضعيفة، وإذا كانت مدهورة، وفي الصورة الموزونة T2 ترى بقعا بيضاء. سأعرض لك الشريحة التالية. انظر إلى مالتيفجوز الآن، تلك هي البقع البيضاء. ومن قال منتصب سبايني، هذه هي العضلة الناصبة للفخذين. وفي كثير من الأحيان يعتقدون أن هذه هي العضلة الألوية من المريض. في الواقع هذه هي العضلة الناصبة للفخذ، هذه هي العضلة المتعددة الفيدوس الذي يبدو ضائعا. انظر إلى الجسم الفقري، انظر إلى حجم القناة الشوكية، انظر إلى المفصل الوجيهي، لا يوجد مساحة غادر. انظر إلى السويق، انظر إلى الصفيحة، انظر إلى العملية الشائكة، انظر إلى ستعرض العملية هنا. أنا متأكد الآن أنك قادر على رؤية كل هذه الأشياء، وقادر على الربط بينها. هذه هي العضلة المتعددة الآن، وهذه هي العضلة الناصبة للفخذ. قد فعلنا ذلك بالفعل، ناقشنا هذه البنية في الواقع. ولكن هل يمكنك رؤية هذه البنية الشبيهة بفي؟ حسنا، هل يمكنك رؤيتها في للنصر؟ وما رأيك؟ ما هو هيكل في هذا؟ هل هو رباط فلافيوما، الرباط الطولي الأمامي، أو الرباط الطولي الخلفي، أم غير متأكد؟ نعم، إنه شريط أصفر. جيد جدا. في بعض الأحيان قد يشير تقرير التصوير بالرنين المغناطيسية إلى وجود تضخم في الرباط الزهري. لا بأس أن يكون لديك تضخم في الرباط الزهري، لأن تضخم الرباط الزهري وهي في حد ذاتها لست حالة مؤلمة، لأنها لا تحتوي على إمدادات عصبية.
تأتي المشكلة عندما يصبح ضخما جدا لدرجة أنه يبدأ في ضغط الهياكل في الجبهة، ثم تبدأ المشكلة فعلا. لذا، إذا بدأ الأمر في تعريض البنية للخطر، فسيؤدي ذلك إلى تعريض حجم القناة الشوكية للخطر فقط. هذه مشكلة. لذلك، يجب أن ترى حالة الرباط الزهري أيضا. لذلك لن تفعل ذلك بمجرد قراءة التقرير مساعدتك، لأن التقرير سيقول تضخم المشاهدة. أنت بحاجة إلى معرفة مقدار التضخم وما إذا كان متضخما جدا لدرجة أنه يعرض للخطر حجم القناة أم لا. لذلك عليك أن تشاهد الفيلم، فمجرد قراءة التقرير لن يساعد. لذلك دعونا نذهب أبعد من ذلك. الآن، إذا كنت تستطيع رؤية رباط فلافوم هنا، انظر إلى رباط فلافوم هنا، انظر إلى رباط فلافوم هنا. هذا هو الرباط الزهري الذي يتحرك للأمام مما يأثر على حجم القناة. في الواقع، كما تعلمون، هذا هو انتفاخ صغير في القرص. لم يكن هذا الانتفاخ في القرص سببا أي ألم للمريض، لكنها الآن حالة مؤلمة لأنها من الأمام هي القرص، من الخلف هو الرباط فلافيوما. وانظر إلى لون القرص، إنه أسود، يعني أن انتفاخ القرص هو انتفاخ قديم في القرص. الآن، إذا ركزت علاجك على القرص، فلن يستجيب المريض. بسبب ذلك سوف تقوم بتمارين تعتمد على الامتداد للقرص، وهذا لن يكون مفيدا. أنت تعلم أنني سأعالج المريض من الرباط فلافيوم، وليس من أجله انتفاخ القرص في هذا الوقت، لأن الرباط الفلافي هو الذي يتضخم في الشيخوخة، والقرص هو بالفعل مثل الزبيب في الشيخوخة. لذلك ربما كان هناك انتفاخ في القرص الفقري موجود بالفعل منذ فترة طويلة، وكان المريض على ما يرام مع ذلك. لم يكن يعطي أي ألم له. الآن يتقدم المريض في السن ويتضخم الرباط الزهري أيضا. لقد بدأت في التقليل من حجم القناة، لذا سأقوم بتمارين تعتمد على الثني لهذا المريض. الآن، أصبح تضخم الأربطة الصفراء مهما، لذا فإن مجرد رؤية انتفاخ القرص ليس مهم، مجرد رؤية الرباط المتضخم ليس مهما. إنه متضخم هنا أيضا، وهنا أيضا متضخم، لكنه لا يساوم حجم القناة، لذلك أنا موافق على هذا. دعنا نذهب أبعد من ذلك، وهذا ما ناقشناه بالفعل. هذه هي الهياكل التي لا تحتوي على إمداد عصبي. لقد رأينا النوى اللوبي والحلقة الليفية والعلوية، وجه الفقرة السفلية، الوجه السفلي من الفقرة العلوية، الشفاه، المفصل الفضاء، الغضروف، مالتيفجوز، الفضاء المشترك، والرباط فليفم. بعد مجيئنا من مصر، دعونا الآن نذهب إلى ديزني لاند ونلتقي بميكي ماوس. هل يمكنك تخيل ميكي ماوس هنا؟ وإذني ميكي ماوس. وجه ميكي ماوس لأولئك الذين لا يستطيعون تخيل ميكي ماوس، سأساعدك في ذلك. هي. هل هذا جيد؟ الآن أنت قادر على تخيل ميكي ماوس. والآن سؤالي منك هو: ما هو هيكل هذا الوجه لميكي ماوس؟ ما هذا؟ الآن تخيل لو أننا في مستوى L5S1، فما رأيك ما هو؟ قد يعتقد البعض أن هذا هو الحبل الشوكي. لا، إنه ليس الحبل الشوكي. ينتهي الحبل الشوكي عند المستوى L1 L2، لذلك نحن عند مستوى L5S1، لذلك هذا هو الذهاب إلى ذجل الفرس.
ما هذا؟ إذا ميكي ماوس؟ هذه هي الأعصاب. في البداية قلت لك سوف أتحدث عن عبور العصب الجذر والخروج من جذر العصب. هذا هو جذر العصب العابر، جاهز للخروج من الثقب التالية كما تريد لرؤية جذور العصب الخارج. هذه هي جذور الأعصاب الخارجة. وقلت لك سأريكم الأوعية الدموية أيضا. هذه هي الأوعية الدموية. والآن تخيل لو كان هناك انتفاخ في القرص هنا، ما رأيك في أي عصب سوف ينضغط؟ سيتم ضغط هذا وليس هذا، لكن تخيل لو كان المريض يشكو الألم في L5، هل تعتقد أنه يأتي بسبب انتفاخ القرص؟ لا، في الواقع لا. لكن نعم، إذا كان المريض يشكو من ألم في S1، فسأقول نعم، إنه انتفاخ القرص. بالإضافة إلى ذلك، يجب أن أسأل ما إذا كان الوقت صباحا أم مساء. إذا كان الصباح، فإلى متى يبقى الألم؟ كل تلك الارتباطات السريرية التي سأراها. لذا سأرى هل جذر العصب العابر ينضغط أم يخرج. يتم ضغط جذر العصب، لذا فإن مجرد رؤية انتفاخ القرص ليس مهما، الارتباط السريري هو أيضا مهم جدا جدا. كما لو كان المريض يشكو من ألم في العصب الوركي وكان انتفاخ القرص عند مستوى L1، هل تعتقد أن الألم يأتي بسبب انتفاخ القرص؟ لا. بنفس الطريقة عليك أن ترى ما إذا كان يضغط على جذر العصب العابر أو العصب الخارج الجذر، هو أن المريض يشكو من الألم في نفس الجانب، في نفس الجزء، في نفس الجلد، بحيث ترتبط سريريا. والآن انتهى الجزء الخاص بالتشريح السريري. اسمحوا لي أن أعرض لكم أفلام التصوير بالرنين المغناطيسية لنفس المرضى واحدا تلو الآخر، وعليك الإجابة على كل الأسئلة الهياكل الآن. سيأتي سهم تلو الآخر، وعليك أن تخبرني بأسماء هؤلاء الهياكل والارتباط السريري الذي يجب أن تتحدث إليه مع نفسك. إذن هذا اللون أسود، وهذا يعني أنك على مستوى لوحة نهاية الغضروف. لأن هذه صورة مرجحة T2 يظهر كيس الكيس باللون الأبيض. تظهر المساحة المشتركة باللون الأبيض، وهذا يعني أنها صورة مرجحة T2 وانت تراها لون أسود غامق، أي أنها الغضروف. انظر إلى الغضروف، انظر إلى مساحة المفصل، انظر إلى الصفيحة هنا، انظر إلى الشائكة. قم بالعملية هنا وسترى جذر العصب الخارج. أشياء كثيرة يمكنك رؤيتها. انظر إلى مالتيفجوز، يمكنك رؤية عضلات العمود الفقري الناصبة، لذلك هذا هو الوجه العلوي للفقرة السفلية والوجه السفلي للفقرة العلوية. وهذا هو مساحة مشتركة. منطقة القراب أو منطقة القناة الشوكية، الوجه السفلي، الغضروف المتصل بها الوجه السفلي، وهو الصفيحة. وهل يمكنك رؤية هذا الجزء؟ هذا الجزء من الصفيحة رقيق جدا في الواقع، لذلك هناك احتمال أن يتشق التقدم في السن، حيث أن المريض يعاني من هشاشة العظام. إذا هناك شرخ هنا ومن ثم قد تنزلق الفقرة إلى الأمام. هذا هو الرباط فلافون هنا. انظر، هذا الجانب متضخم تماما مقارنة بالجانب الآخر. وإذا أصبح متضخما جدا، فإنه يبدأ في تعريض ما بين الفقرات للخطر الثقبة، ثم سوف يتم ضغط العصب. انظر إلى الثقب الفقرية. هذا هو جذور العصب الخارج، وهذه هي النات الشائكة، النتوء المتعدد، العمود الفقري الناصب. لذلك قلت لك
سأعرض لك جميع الشرائح. لذلك سوف ننتقل إلى جميع الشرائح واحدة تلو الأخرى. لذلك هذا هو الجزء العلوي من S1، وهذا هو السبب أنت قادر على رؤية الجسم الفقري والعلاء، وهذا هو جذر العصب العابر. هناك منطقة ساك، وانظر إلى المفصل الجانبي، وإذا لاحظت هذا الجانب يمكنك رؤية جزء أقل من علاء مقارنة بهذا الجانب. وهذا يعني العجز مائل قليلا، لذلك عليك أن ترى من وجهة نظر فيزيائية. هذا الجانب من العجز مائل قليلا لأنك قادر أيضا على رؤية مساحة المفصل هنا، ولكن لا توجد مساحة مشتركة هنا. لذلك عليك تصحيح محاذاة العجز، والآن عليك أن ترى من نقطة العلاج الطبيعي من الرأي. ولا يجوز لأخصائي الأشعة الإبلاغ عن هذه الأمور، عليك أن ترى من وجهة نظر الفيزياء، وجهة نظر العلاج الطبيعي. هناك العضلة الناصبة للفخذين. انظر إلى L5 مرة أخرى، يمكنك رؤية الثقبة بين الفقرات على هذا الجانب ولكن ليس على هذا الجانب، لأنه مرة أخرى يكون الجسم الفقري مائلا قليلا، فهو مائل قليلا، كنت قادرا على رؤية عنيق هنا. لذلك عليك تصحيح تلك المحاذاة والنظر إلى المساحة المشتركة التي تظهر هنا بشكل جيد، ولكن لا ينظر هنا. إذن كل تلك الارتباطات السريرية يجب أن تكون قادرا على رؤيتها الآن. انظر إلى هذا عنيق من جانب، وثقة بما بين الفقرات على الجانب الآخر. انظر إلى فارق المساحة المشتركة، نحن نتحرك ببطء نحو الأعلى نحو L1. هذا هو الفيدوس المتعدد. انظر إلى إهدار الفيدوس هنا، منطقة كيس القراب. انظر إلى انتفاخ القرص، إنه خلفي وحشي. لو كان خلفيا مركزيا لما حدث شيء، ولكن هذا هو الجانب الخلفي قليلا، وهناك احتمال ضئيل أن يكون هذا العبور سيتم ضغط جذر العصب. لماذا أقول فرصة صغيرة؟ لأنني لا أزال أرى بعض المساحة المتاحة هنا، ولكن بعد ذلك في سن متأخرة قد يتضخم هذا الرباط الزهري وقد يبدأ في ضغطه جذر العصب. وأيضا يصبح القرص جافا بمرور الوقت سيتقلص. أتمنى أن تتذكر ذلك تشبيه العنب والزبيب. سوف يتقلص القرص، لذلك لا بأس، وفي كثير من الأحيان لا يحتاج المرضى إلى عمليات جراحية فقط مع العلاج اليدوي والعلاج بالتمرين والتمارين القائمة على الانثناء أو التمديد، اعتمادا على ذلك بناء على العلاج الذي تريد القيام به. وبمساعدة العلاج اليدوي يتعافى المريض بطريقة جميلة. لذلك دعونا نمضي قدم الآن. هذا هو جذر العصب العابر، وهذه هي الثقب بين الفقرات. والآن سنذهب إلى المستوى الأعلى. انظر إلى انتفاخ القرص مرة أخرى، انظر إلى جذر العصب العابر مرة أخرى، ويمكنك أن ترى السويقات، والآن ترى رئيس عمال ما بين الفقرات. لذا فإن هذه الفقرة مائلة في اتجاه واحد، في حين أن الفقرة السفلية مائلة في اتجاه آخر اتجاه. لذلك عليك تصحيح المحاذاة. ربما لا يأتي الألم بسبب انتفاخ القرص، ربما يأتي الألم بسبب المحاذاة الخاطئة للجسم الفقري. قم بتصحيح تلك المحاذاة، وانظر إلى جذر العصب الخارج. هنا جذر العصب الخارج لا يزال موجودا. حسنا، لذا عليك معرفة العصب الذي يتم ضغطه، من ثم تحتاج إليه لمعرفة المستوى الذي تقوم بفحصه. عليك أن ترى تلك النافذة. انظر إلى مالتيفجوز. عد للخلف وانظر إلى العنيق الآن. هنا تبدو المحاذاة جيدة جدا. انظر إلى الوجه ثم انظر إلى المحاذاة، فهو مائل قليلا مرة أخرى. هنا ترى أقل، هنا ترى أكثر. هذا هو جذر العصب العابر وجذر العصب الخارج. انظر إلى الغضروف، انظر إلى العملية الشائكة، الرباط الزهري. انظر إلى القطر الذي تم صيانته جيدا.
إذا الثقب بين الفقرات ومساحة المفصل والأغضاريف وجذر العصب الخارجي الآن، أنا متأكد من أنك كنت قادرا على تخيل كل هذه الأشياء. لذلك سأتحدث سريعا قليلا، وهذا هو الجانب الذي تمت صيانته بشكل جيد جدا على المستوى الأعلى، ولكن في المستوى الأدنى لا تتم صيانته جيدا. انظر إلى الرباط الفلافوم ثم الصفيحة. هل يمكنك تقدير العملية العرضية؟ لأن التصوير بالرنين المغناطيسية قد أخذ شريحة من ذلك على المستوى، لهذا السبب يمكنك رؤية العملية العرضية، بينما على المستوى الآخر لم يكن الأمر كذلك. شوهد لأنه لم يتم أخذ الشريحة عند هذا المستوى. لذلك يتم رؤية العنيقات على نطاق واسع هنا. انظر إلى العملية العرضية. وانظر إلى مالتيفجوز الصحي. هذا التصوير بالرنين المغناطيسية لنفس المريض، ونحن نتحرك ببطء إلى أعلى. هنا عند هذا المستوى المتعدد أنه صحي تماما، بينما في المستوى الأدنى تم إهداره. شوهد ضمور عدم الاستخدام هناك. الآن دعونا نتحدث عن العرض السهمي. في العرض السهمي أيضا ترى شرائح متعددة وأنت تتعمق ببطء في الجسم. حسنا، أنت تتعمق ببطء في الجسم. لقد أخبرتك أننا سنناقش. هذا هو الجسم الفقري الذي ترونه هنا، وهذا هو القرص الذهاب بطء في عمقها. انظر إلى القرص الآن. يمكنك رؤية الثقبة بين الفقرات هنا. تذكر أنني بحاجة لمعرفة ما إذا كان القرص موجودا هنا ويضغط على العصب هنا. انظر إلى الجسم الفقري الآن. انظر إلى العملية الشائكة، لا يظهر إلا جزء صغير منها. انظر إلى العضلات الخلفية والعمود الفقري الناصب والناشر المتعدد أيضا. هذه هي الدهون بعد العضلات. انظر إلى القرص. انتفاخ القرص الصغير يخرج. إذا كنت قادرا على رؤية انتفاخ القرص عند هذا العمق، هذا يعني أنه سيكون خلفيا جانبيا وليس مركزيا. الآن تبدو الثقبة واضحة بشكل ملحوظ. انظر إلى العصب الخارجي يا جميل، والآن بدأت ترى النواة اللوبيا أيضا. اللون الأبيض، إذا لاحظت في وقت سابق لم تكن قادرا على الرؤية لأنك كنت كذلك عند رؤية الحلقة الليفية، لم تكن عميقا إلى هذا الحد. والآن أنت قادر على رؤية النواة اللوبي ذات اللون الأبيض الصغير والفقرات الثقبي. انظر إلى العملية الشائكة الآن. انظر إلى السويق الآن. انظر إلى رئيس العمال الفقري والعصب الخارج من تلك الثقب. هل يمكنك رؤية تلك الدائرة؟ وفي هذا انظر إلى وجهها. الآن يمكن رؤيتها بشكل أكثر وضوحا. لذا قم بالة عمق أكثر ببطء وانظر إلى حجم القناة الشوكية. انظر إلى العملية الشائكة. انظر إلى القرص الآن. ولقد ناقشت بالفعل خط اللون الأسود هذا. انظر إلى اللون الأبيض وانظر إلى اللون الأسود، فأنا متأكد من أنه يمكنك الآن ربط جميع النقاط. انظر إلى الرباط الزهري الآن. انظر إلى القرص. حجم القناة واسع جدا. لذلك يمكنك أن ترى أن هذا هو انتفاخ صغير في القرص، لكنه لن يحدث فرقا. ليجامنتم فليفم مرة أخرى. العملية الشائكة. الجسم الفقري. إلقاء نظرة على القرص. نفس المريض، لكن اللون يتغير مع تعمقك، لذلك عليك رؤية عدة مرات مستويات وشرائح متعددة، وعليك أن تعرف أين ومدى عمقك ومن ثم ربطها سريريا. انظر إلى المنحنى الآن، فهو محاذ تماما وليس غير متساو، ولا يوجد انزلاق فقاري. وببطء أنت تخرج من الجانب الآخر، فإذا دخلت من الجانب الأيسر، أنت الآن تخرج من الجانب الأيمن للمريض، ترى نفس النتيجة ببطء، لذلك ترى شرائح متعددة، ويجب أن تكون قادرا على تقدير كل هذه الأشياء في النهاية.
لذا بهذه الطريقة ستشاهد أفلاما متعددة وعليك أن تشاهدها جميعا وتربط بينها سريريا. لذلك بمجرد رؤية كل هذه الأشياء تحتاج إلى جمع التاريخ المرضي للمريض، الاسم، العمر، الجنس، ماذا حدث، كيف حدث، ما الذي يمنحك المزيد الألم، ما يجعلك أقل ألمًا، ما الذي يزيد الألم؟ ما الذي يقلل الألم؟ متى يزداد الألم؟ في الصباح، بعد الظهر، مساء، ليلة؟ لنفترض في حالة المريض الكبير في السن، نعم، لا تتوقع انتفاخ القرص، لأن القرص تعاني من الجفاف بالفعل، ولكنك تتوقع تضخم الرباط الزهري، وإذا حصلت على صغير أيها المريض، لا تتوقع حدوث تضخم في الرباط الفلافي، لكن نعم، قد تتوقع الإصابة بالانزلاق الغضروفي انتفاخ. لكن في حال لم يكن يشكو من ألم الصباح، فلا تعتبري أن هذا القرص منتفخ، تذهب للاعتلال المفصلي. إذا كان يشكو من آلام الليل، فابحث عن العلامات الحمراء، وينبغي إجراء تحقيقات مفصلة يجب القيام به، وطرح المزيد من الأسئلة حول فقدان الوزن وفقدان الشهية والشعور بالضيق وانخفاض الدرجة الحمى، وكل تلك الأشياء التي يجب أن تسألها أيضا، ثم تقوم بالربط بين جميع النقاط، وقم بإجراء تشخيص مؤقت، ثم انظر إلى التصوير بالرنين المغناطيسي، وتحقق من المقطع، وتحقق الجلد، وفحص البضع العضلي، والتحقق من المنطقة التي يشكو المريض من الألم فيها، والتحقق منها إذا كان هناك انتفاخ في القرص، فهل هو في نفس المستوى الذي يشتكي منه المريض؟ ما هو لون القرص، حجم انتفاخ القرص، شكل انتفاخ القرص، هل هو مضغوط نفس العصب، هل هو الرباط الزهري الذي يتقدم أيضا، ابحث عن مساحة المفصل بين المفصل الوجهي، ابحث عن حالة الغضروف. حسنا، كل هذه الأمور حال الفيد المتعدد، إذا كان هزالا متعدد الفيد، سيعاني المريض من آلام الظهر مرارا وتكرارا، لأنه سيستمر في محاصرة الغشاء الزليلي أضعاف إلى الخلف، والسوف يشكو المريض من ألم شديد للغاية، وهذا هو الارتباط السريري، هو أيضا مهم جدا جدا، وتشاهد جميع الشرائح ثم تقوم بالتفسير وتشاهد الفيلم بنفسك. تعرف على المشكلة واربطها بنتائج المريض، وتحقق مما إذا كان الألم موجودا القادمة بسبب هذه الأشياء. بخلاف ذلك، ربما تكون هذه النتائج مجرد نتائج عرضية، وقد تتجاهل تلك النقاط. نعم، لذلك لا تقرأ التقرير وتبحث عنه في جوجل، شاهد الفيلم، اقرأ التقرير، قارن مع العلامات والأعراض وترتبط سريريا. لأنك تقرأ ما هو مكتوب هناك، وليس ما تريد أن تقرأه. مع هذا، شكرا جزيلا.